مزينوا نهار اليوم صحة عيدكم، مزينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. 안녕하세요 여러분، اسماء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قعدة رمضان، الحلقة spéciale للعيد. ان شاء الله تكونوا فوتوا رمضان في صحة وهناء ومع الاشخاص اللي تحبوهم. عيد سعيد وكل عام وانتم بألف ألف خير. كما وعدتكم ندير ال second video ولا الفيديو الثاني من قعدة رمضان، وهو باش نديرو به الفال ليوم العيد. donc ما نطولش عليكم بزاف، نبداو directement في بوقالة الشهر الاول، شهر جانفي. بسم الله، بديت وعلى النبي صليت عليكم يا مواليد شهر جانفي. هذا البوقالة نويت. كاين اللي عنده العقل كيفكر به، وكاين اللي غير هزو مثقل به. هذه معنى على شخص، ماشي عليكم، ماشي على مواليد شهر جانفي، mais على شخص راكم راه في بالكم. بسم الله، بديت على النبي صليت وعليكم يا مواليد شهر فيفري. هذا البوقالة نويت. اللي بغاني ما كساني، واللي كرهني ما عراني، اللي يحبني نضحك ليه بقلبي ماشي بلساني، واللي مشى طريق السلامة راه هناني. بسم الله، بديت على النبي صليت وعليكم يا مواليد شهر مارس. هذا البوقالة نويت. قلبي ابيض بحال الحليب، اللي في قلبي على لساني يا الحبيب، دايرة النية وحاجتي مقضية، الحمد لله من فضل ربي عليا. بسم الله، بديت على النبي صليت وعليكم يا مواليد شهر افريل. هذا البوقالة نويت. وزن كلامك قبل ما تتكلم، وعيش حياتك واللي يعيش يتعلم. بسم الله، بديت على النبي صليت وعليكم يا مواليد شهر ماي. هذا البوقالة نويت. الفايدة ماشي في الزين والعين، الفايدة في القلب الحنين والتربية والدين. هايلة. بسم الله، بديت وعلى النبي صليت وعليكم يا مواليد شهر جوان. هذا البوقالة نويت. قالوا ناس زمان عمرك ما تقول ندمت، ديما قول تعلمت. بسم الله، بديت وعلى النبي صليت وعليكم يا مواليد شهر جويليا. هذا البوقالة نويت. ان شاء الله تكون شابة الرفقة. bon الاخرى فين كانت شابة؟ okay، او كبيرة بزاف. الدنيا ساعات تفرحك وساعات تبكيك، وكلمة الحمد لله وحدها تزهيك. بسم الله، بديت على النبي صليت عليكم يا مواليد شهر اوت. هذا البوقالة نويت. اللي لقى راحته فيه بالو ما عنده ما يدير بالعقل. بسم الله، بديت على النبي صليت عليكم يا مواليد شهر سبتمبر. هذا البوقالة نويت. اللي يمشي قد قد ما يحبو حد، واللي يمشي معوج الناس عليه تلوج. بسم الله، بديت على النبي صليت وعليكم يا مواليد شهر اكتوبر. هذا البوقالة نويت. الجرح يبرى ويصير ملموم، وكلام العار يبقى في القلب مرسوم. بسم الله، بديت على النبي صليت وعليكم يا مواليد شهر نوفمبر. هذا البوقالة نويت. يا مولات القلب الكبير، ربي يعطيك ويوسع عليك، ما عندك لا ذهب ولا حرير، وانتي دايما زاهية، وربي مسهل لك ما دريت من حيلة ندير باش نكون مثلك. بسم الله، بديت على النبي صليت وعليكم يا مواليد شهر ديسمبر. هذا البوقالة نويت. ما يحس بيا غير اللي خلقني، وما تبكي عليا غير اللي ولدتني. المهم هادو هما البوقالات تاع اليوم. ان شاء الله يكونوا عجبوكم، ان شاء الله تكونوا درتو بهم الفال، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. ما بقى لي نقول لكم غير تفارقنا بلا ذنوب، وكل عام وانتم بألف ألف خير. الى اللقاء، 안녕، bye. عندي شحال ما درتش les vidéos، نسيت كيفاش نكمل. زيننا.